معلومة خفيفة خوتي، كي تكون femelle واجدة العش تعاود تقيسو، تعاود تسيي تبنيه في الارض، انت واش دير؟ اليك الطريقة تاعي، تبع الفيديو معايا. وكما في هذا le cas، هذاك العش، الخيشه هذيك نرفدوها حنا، نبنوا لها العش تاعها. ها والله غير هكا هي، ها العش تاعها، parce que كاين des femelles ما يبنوش العش. صدقني كاين des femelles يسحقوا العش يكون واجد، يلقاوه واجد، ما يعرفوش يبنوه. وكاين des femelles العش هذا يقيسوه لك في الارض، يبنوه لك في الارض، يسمى باش تفاديها كاع. Normal ما تعرفش تبنيه، normal تبنيه ولا. صاروا لي بزاف des cas هكايا، شغل هكا بنيناه لها. دوك نشوفوا لها مده، دوك تشوفوها هي دخل العش. اليكم الخط، ها شوفوا خوتنا كيما حطيناه لها، راهي تستي فيه، ها راكم تشوفوا غير بالعقل، فاهم؟ شوف هي تستي فيه غير بالعقل، ها شوفوا واش كاين واش ما كاش، وما هذا واحد دوك تطلع فيه دقيقة برك، دوك تشوفوا، تبعوا الفيديو الاخر. هذه هي خوتي كما عودناكم، معلومة على السريع، astuce خفيفة وظريفة باش تتفادي كاع تبني لك في الارض. ما تنساش دير abonner معك لكي يصلك كل جديد، وما تنساش المشاركة بين أصدقائك لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.